مصلحة مياه محافظة القدس. إشراقة القدس في هذا الوطن الغالي. من القدس انطلقت وفي ربوع هذا الوطن رست، وكان مدادها مياها عذبة شكلت حياة لأهلها وروحا لا تتبدد أنوارها ولا يتوقف عطاؤها. رجال حملوها في قلوبهم وأفنوا سني أعمارهم عشقا لاستمرار نبضها، عملا دؤوبا وإنجازا وإبداعا يفتح آفاقا لا حدود لها ولا مستحيل يقف في طريقها. مصلحة مياه محافظة القدس، المؤسسة الأكثر عراقة في خدمة الوطن والمواطن منذ 66 عاما متواصلة. رغم تقلب الأوضاع واختلاف التحديات، كان هدفها وما يزال تقديم خدمات المياه والصرف الصحي بشكل يعول عليه وبأسعار معقولة ضمن منطقة الامتياز لتلبية احتياجات المستفيدين وتعزيز استدامة واستقلالية المصلحة ضمن مبادئ الحكم الرشيد والتكامل مع الأطراف ذات العلاقة. تأسست المصلحة عام 1949 تحت اسم شركة مياه رام الله والبيرة، بمبادرة من شركات استثمارية وبلديتي رام الله والبيرة. وكانت عيون فارا الواقعة شمال شرق القدس أول مصدر للمياه تزود منطقة البير ورام الله، وخاصة بعد تزايد الطلب على خدمة المياه عام 48. وفي السنوات الأولى من الستينات عمدت الحكومة الأردنية إلى استغلال عين سامية شمال شرق رام الله لتلبية الطلب الزائد للماء، الأمر الذي أدى إلى تأسيس مصلحة مياه محافظة القدس عام 1966 كمؤسسة أهلية غير ربحية يديرها مجلس إدارة يتألف من بلديات رام الله والبيرة ودير دبوان وكفر مالك وممثل عن الحكومة. تعرضت المصلحة منذ نشأتها لكثير من التحديات التي حالت دون سيطرتها على موارد المياه أو تطويرها أو صيانتها أو تنميتها. المصلحة التي بدأت عملها ب30 موظفا وكان عدد مشتركيها 2400 مشتركا، وكانت تمتلك سيارة واحدة، واقتصرت مناطق خدمتها على بيت حنينة ورام الله وبيتين ودير دبوان، فإنها اليوم من أكبر مؤسسات الوطن عملا وخدمة وعدد مشتركين والتزاما بخدمة نوعية متميزة. الخدمة التي تقدمها المصلحة بهذه المساحة وهذا العدد وتحت ظل الظروف القاسية التي يعيشها الوطن، فإن التحديات التي تواجهها المصلحة تتمثل أساسا في العجز المائي، حيث تجاوزت كميات العجز من المياه 5000 متر مكعب يوميا، ومن المتوقع ازدياد هذا العجز بسبب قلة مصادر المياه والقيود المفروضة على تنميتها. أما التحدي الصعب الآخر فيتمثل في ظاهرة الفاقد من المياه بسبب تآكل شبكات المصلحة وعدم توفر المبالغ اللازمة لإعادة تأهيلها وبسبب السرقات والتحديات على الخطوط العامة. أما التحدي الثالث فيتمثل في ضعف كفاءة شبكة التوزيع بسبب طولها وعدم تطابقها مع الاحتياجات الحالية والتوسع الكبير الذي طرأ على منطقة الخدمة. أما التحدي الرابع فهو عدم التزام البعض بدفع الفواتير، الأمر الذي يتطلب رفع كفاءة التحصيل من خلال استخدام أنظمة متقدمة ونشر ثقافة مجتمعية متواصلة. هذه المؤسسة الوطنية جزاهم الله عنا خير الجزاء في الأداء والإنجاز والخدمة المعاملة الجيدة. هلا كله متوفر الحمد لله. ليش؟ لأنه هون مصلحة المياه قايمة بخدمة مضبوطة، ويعني ملتزمين بشغلهم وبوظيفتهم. والله بشوفوا أداء جيد يعني على جميع الأصعدة، يعني بتتصل فيهم بيجوا ما فيش شيء مشكلة يعني. بعدين فواتير دقة، في كمبيوتر، عندنا ما كانش في كمبيوتر. بشكل عام أداءها جيد، لأن هي لما حد ما استلمتها وغيرت الساعات وكل شيء تمام، هلا ما بخسش علينا. كنا نستنى شهرين ما فيش مي، بطلنا نعمل همزة أول. المصلحة مسؤولة عن توفير المياه لأكثر من 320 ألف نسمة، بما يتطلب ذلك من عناية فائقة وصيانة دائمة وتجديد مستمر ومهنية عالية، وبما تقوم به في ظل أوضاع غير عادية من الهوامش الضيقة. تؤمن إدارة المؤسسة بأن عملية التطوير والتخطيط هي عملية مستمرة بما يمكن المؤسسة من مواجهة التحديات وتقديم خدمات مميزة للمشتركين. وتتضمن عملية التخطيط تحليل العوامل البيئية الداخلية والتي تشمل نقاط الضعف والقوة، وتحليل عوامل البيئة الخارجية والتي تشمل الفرص والتهديدات، بالإضافة إلى العوامل السياسية والاقتصادية والاجتماعية والتكنولوجية.
أما الأهداف الاستراتيجية للمؤسسة فهي تلبية احتياجات إدارة العرض والطلب على المياه، تحقيق التوازن المالي، توسعة خدمات المياه والصرف الصحي، تطوير كفاءة نظام توزيع المياه، والارتقاء بالدور الوظيفي والخدمات للمؤسسة. إنجازات المصلحة كثيرة لا يتسع إلها المجال، أهمها تجديد حوالي 35% من شبكة المياه، ورفع السيولة النقدية والاستقرار المالي، كذلك إعداد مجموعة من الأنظمة التي تضمن رفع كفاءة الأداء، أيضا إعداد وتنفيذ مجموعة من الخطط الهامة مثل خطة العلاقات العامة والمساهمة التوعوية في تعزيز ثقافة الترشيد، تدريب الموظفين، توزيع المياه التوزيع العادل، رفع كفاءة التحصيل، كذلك أيضا تطوير أنظمة الفوترة المحوسبة، وإعادة هيكلة المصلحة واستقطاب كفاءات جديدة، وإنشاء محطات ضخ جديدة، وتوسعة الخطوط الناقلة، ومضاعفة كميات المياه الموردة إلى منطقة بيت حنينة وضواحي القدس، كذلك أيضا تعزيز العلاقات الدولية واجتذاب كبار الجهات التمويلية مثل KfW والAFD وGIZ وما إلى ذلك. لم ولن تتوقف مسيرة التطور والإنجاز الذي وصلت إليه المصلحة، إذ يدرك القائمون عليها أنها تقوم بالخدمة الأكثر أهمية بالنسبة للوطن والمواطن من خلال أداء متميز ويقظة دائمة وإنتاجية عالية، تؤهل المصلحة لأن تكون مؤسسة إقليمية تدير خدمات المياه والصرف الصحي، كل ذلك من خلال الإيمان بالعمل الجماعي والتكاملي مع مؤسسات هذا الوطن. أما الرؤية الاستراتيجية للمصلحة فهي أن تكون المؤسسة الرائدة في قطاع المياه والصرف الصحي في فلسطين.